السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو اليوم راح نتعلم طريقة صنع الحقيبة بالموديل هذا. نبدأ أول حاجة بالأدوات. راح نحتاج 600 جرام من خارز ولا ليباغ 10 مليمتر، خيط الصيد غير المطاطي ضروري غير المطاطي 0.7 مليمتر، ومقص. أول حاجة راح نمسك طرفي الخيط، راح نقص كمية جيدة من الخيط ونمسك طرفي الخيط بيدي ونحط 4 حبات في الخيط اليسار، 4 حبات في نفس الخيط في نفس الجهة. والحبة الرابعة نحطها في نفس الجهة، ونفس الخيط اللي في الحبة الرابعة راح نرجعه فيها ونعمل العقدة. يعني راح نرجع الخيط، راح نعمل دائرة والخيط الثاني راح ندخله في نص الدائرة. نمسك طرفي الخيط وراح ننزل العقدة إلى الأسفل. الآن بعد ما كملت أول رباعي راح نبدأ نحط ب3 حبات. راح نحط حبة في الجهة اليمين وحبة في الجهة اليسار، يعني في الخيط اليمين وفي الخيط اليسار حبة حبة. والحبة الثالثة راح نحطها في الجهة اليسار وراح أعمل العقدة. يعني نفس الخيط في الحبة الثالثة راح رجعه فيها ونشكل دائرة، والخيط الثاني راح نمره على هذه الدائرة. وننزل العقدة إلى الأسفل. ديما لازم شد ودخل العقدة في نص الحبة، لازم العقدة يعني تكون غير واضحة. راح كمل بنفس الطريقة، حبة في الخيط اليمين وحبة في الخيط اليسار، والحبة الثالثة راح أعمل بها العقدة. راح واصل بنفس الطريقة، يعني ب3 حبات حتى نكمل الصف الأول. كملت الصف الأول اللي هو صف فيه 13 خرزة. هنا راح نمرر الخيط باه نتحصل عليه في الحبة العلوية، يعني لازم الخيط يكون خارج من الحبة اللي فوق مش في الحبة اللي في الجنب. يعني راح مروا حتى وصلوا يعني خارج من الحبة اللي فوق لبناء الصف الثاني. هنا تحصلت على الخيط خارج من الحبة اللي فوق بهذه الطريقة. راح أقلب ونبدأ العمل في الصف الثاني. راح أمسك طرفي الخيط وراح أحط 3 حبات، 3 حبات في الخيط اللي في الجهة اليسار، في نفس يعني الجهة في الجهة اليسار 3 حبات. والحبة الثالثة راح أعمل بها العقدة، يعني نفس الخيط اللي في الحبة الثالثة راح رجعه فيها ومرر الخيط الثاني على العقدة اللي شكلتها كما هو موضح في الفيديو. يعني الفيديو راهو واضح. راح شد العقدة لازم تكون داخل الحبة. الآن راح أمسك الخيط السفلي ودخله في الحبة اللي تحتها مباشرة. تحصلت على الخيط فيه حبتين. الآن يعني راح أضيف حبتين في الخيط العلوي، حبتين في الخيط العلوي
والحبة الثانية راح اعمل بها العقدة. الآن بنفس الطريقة الخيط السفلي راح دخله في الحبة اللي تحتها مباشرة كما هو موضح. راح امسك الخيط العلوي وحط فيه حبتين، الحبة الثانية راح اعمل بها العقدة. يعني العقدة ديما نعملها في الحبة الأخيرة في الخيط. العقدة نعملها بنتحصل على يعني عمل مشدود، يعني الحقيبة كي نخدمها ما تكونش مرخية، يعني تكون مشدودة. راح واصل بنفس الطريقة، يعني دخل الخيط السفلي في الحبة اللي في الأسفل، والخيط العلوي نحط فيه حبتين حتى نهاية الصف. بنات يعني فضلا وليس أمرا، كان عجبك الفيديو خلي لي لايك وخلي لي تعليق واشتركي في القناة يعني لتشجيعي لعمل مزيد من الفيديوهات والموديلات على القناة إن شاء الله. في المرحلة هذه الخيط اللي نخدم به يعني صار قصير جدا، لازم نقصه. قبل ما نقص الخيط لازم ندخله ولا نمره على كم حبة قبل ما نقصه. المرحلة هذه يسموها مرحلة تنظيف الخيط، يعني باه نتفادى انه الحقيبة يعني تتفتح. الآن راح ادخل خيط جديد، راح قص كمية يعني جيدة من الخيط. وراح دخل الخيط في الحبتين الموضحين في الفيديو. هنا راح واصل العمل تاعي، يعني الخيط العلوي راح احط فيه حبتين واعمل عقدة. هنا وصلت للحبة الأخيرة في الصف، راح ادخل فيها الخيط السفلي وحط حبتين في الخيط يعني في الجهة الخارجية، يعني في الخيط اللي في الجهة اليمين، حط حبتين واعمل عقدة. هنا كملت الصف الثاني، يعني تحصلت على صفين. راح ابدأ ببناء الصف الثالث، وتحصلت على الخيط خارج من الحبة العلوية في الصف. راح ابدأ ببناء الصف الثالث، راح احط 3 حبات في الخيط اللي في الجهة اليسار، 3 حبات في نفس الخيط اللي في الجهة اليسار، والحبة الثالثة راح اعمل بها العقدة. الآن راح واصل بنفس الطريقة اللي عملت بها الصف الثاني، يعني راح دخل الخيط السفلي في الحبة اللي تحتها مباشرة، وراح حط في الخيط العلوي حبتين، يعني بنفس الطريقة جميع الصفوف. هنا كملت، تحصلت على قاعدة فيها 13 حبة، والارتفاع فيه 21 صف، يعني 21 حبة.
الآن راح نحسب من الارتفاع 8 حبات ونطوي. راح نطوي بهذه الطريقة. نفس الشي في الجهة الثانية، راح نحسب 8 حبات ونطوي. هنا تحصلت على 5 حبات في الجوانب، 1 2 3 4 5. الآن راح ندخل الخيط في الحبة الخامسة والحبة اللي فوقها. راح احط حبتين في الخيط العلوي. الحبة الثانية راح اعمل بها العقدة. الآن راح ادخل الخيط السفلي في الحبة اللي تحتها مباشرة. وراح احط حبتين في الخيط العلوي. راح واصل بنفس الطريقة، يعني الخيط السفلي راح ندخله في الحبة اللي في الأسفل، والخيط العلوي راح ادخل فيه حبتين حتى اوصل للحبة الأخيرة في الصف. وصلت الحبة الأخيرة في الصف اللي هي الحبة رقم 5. راح ادخل الخيط السفلي في الحبة رقم 5 وفي الحبة اللي فوقها مباشرة. الآن راح احط حبة واحدة فقط في الخيط اللي في الجهة اليمنى، اللي في الجهة اليسرى عفوا. راح احط حبة واحدة واعمل عقدة. الآن راح ادخل الخيط اللي في الجهة اليسرى في الحبة اللي فوق، يعني راح اصعد حبة، يعني راح اصعد في الصف. تحصلت على الخيط بهذه الطريقة. راح احط حبتين في الخيط اللي في الجهة اليسار. وبنفس الطريقة الخيط السفلي راح ادخله في الخيط في الحبة اللي تحتها مباشرة، والخيط العلوي راح احط فيه حبتين. الآن وصلت الحبة الأخيرة في الصف. راح ادخل الخيط السفلي في الحبة اللي تحتها مباشرة والحبة اللي فوقها، يعني تحصلت على الخيط فيه 3 حبات، يعني نحتاج حبة واحدة فقط. نحطها في الخيط اللي في الجهة اليمين وأعمل عقدة، يعني كملت الصف الثاني.
راح أصعد في الصف بحبة، يعني راح أدخل الخيط اللي في الجهة اليمين في الحبة اللي فوق، وأصعد يعني صف، ونبدأ ببناء الصف الثاني بنفس الصف الثالث عفوا بنفس الطريقة. يعني راح أدخل حبتين في الجهة اليمنى، يعني راح أبدأ ابني الصف من الجهة اليمين، راح واصل يعني بنفس الطريقة حتى أقفل الجهتين. الآن راح أعمل البيطانة، راح أمسك قماش الساتان أو أي قماش تحبوه، راح أطويه على 4، الجهة المغلقة هي اللي مقبلتني في الجهة هذه. راح قيس هنا عرض الحقيبة، يعني عرض الساك تاعي راح قيسه. تحصلت في العرض على 53 سنتيمتر. 53 سنتيمتر راح أقسمها على 2، راح أتحصل على 26.5 سنتيمتر. راح أحط القياس اللي هو 26.5 سنتيمتر. الآن راح قيس طول الساك، يعني الطول كامل راح قيسه، وتحصلت في الطول على 31 سنتيمتر. 31 سنتيمتر على 2 15.5 سنتيمتر. راح احط الطول اللي هو 15.5 سنتيمتر على القماشة، هنا راح قص، وراح نتحصل على بيطانتين بهذا الشكل. راح اقفل الجوانب تاع البيطانة، راح خيط، يعني راح خيط الجهتين. خيط الجوانب في البيطانتين. الآن راح أرسم خط أفقي في الجوانب كما هو موضح. والآن راح شكل مثلث، ولازم يكون الخط اللي رسمته يعني يكون موازي مع الخيط تاع الخياطة كما هو موضح في الفيديو، يعني واضح. راح قيس الجوانب، عندي 7 سنتيمتر في الجوانب. راح اروح للمثلث اللي شكلته، راح احط 7 سنتيمتر قاعدة للمثلث. راح اعمل نفس الشيء في الجوانب الأربعة للبيطانتين. الآن راح خيط القاعدة تاع المثلث، وتحصلت على هذا الشكل. الآن راح ادخل البيطانتين في بعض بحيث يعني يكونوا الجهة اللامعة تكون مقابلة للجهة اللامعة، يعني الوجه الصحيح مقابل الوجه الصحيح. راح احط الخياطة على الخياطة، وامسكها بدبوس، يعني ثبتها بدبوس. نفس الشي في الجهة الثانية. وراح خيط.
هنا راح خلي فتحة صغيرة ما خيطهاش باش نقلب بها البيطانة للخارج، وبعدين يعني نقفلها خيطها بعد ما نقلب. الآن راح أقلب البيطانة للخارج من الفتحة اللي خليتها، وراح خيط من الخارج يعني على بعد يعني 1 مليمتر، يعني بهتبت البيطانة فقط. الآن راح خيط البيطانة، راح استعمل في الخياطة خيط صيد 0.4 مليمتر، يعني خيط رقيق جدا به يدخل في الإبرة، وراح أبدأ نخيط بهذه الطريقة، يعني يدخل الإبرة داخل الخرزة بهذه الطريقة. الآن راح أعمل الغطاء ولا القفلة تاع الساك، نفس الشي يعني راح أبني صف جديد، راح أحسب 3 حبات من الجانب، والحبة الرابعة راح أدخل فيها الخيط، وراح أحط 3 حبات في الخيط اللي في الجهة اليسار، وراح أعمل عقدة، وراح أدخل الخيط السفلي في الحبة اللي أسفلها مباشرة، والخيط العلوي راح أحط فيه حبتين حتى يعني أوصل لنهاية. الآن راح أعمل القفلة ولا الحبكة اللي تجي في الجوانب، راح أحسب حبتين في الجنب، وبعدين ال3 حبات اللي يجوا في الوسط يجوا بشكل أفقي في الوسط في الصف الثاني، راح أدخل فيهم الخيط 3 حبات. الآن راح أحط حبة واحدة فقط في أي خيط مش مهم، راح أعمل عقدة وراح شد مليح. الآن راح أدخل الخيط في الحبة اللي فوقه مباشرة، الخيط التاني راح أحطه في الحبة اللي فوقه مباشرة، وراح أحط حبة وأعمل عقدة، وفقط يعني هذه هي القفلة تاع الجوانب. وهنا قبل ما قص الخيط راح دخله في كم حبة ومن بعديك قصه، يعني تنظيف الخيط مهم جدا. هنا عملت نفس الشي في الجهة الأخرى وتحصلت على الشكل هذا.
الآن راح أعمل اليد للساك. راح أدخل الخيط في الحبة الرابعة بهذا الشكل، يعني في الربع اللي يجي من الفوق راح أدخل فيه الخيط في الحبة الرابعة، وراح أمسك طرفي الخيط وراح أدخلهم فيه. هنايا جبت خرز 14 مليمتر، أو تقدروا تكبروا يعني 16 مليمتر، يعني حسب الرغبة. وراح أدخل تقريبا يعني 10 أو 11 حبة، يعني نسيت. وراح ندير نفس يعني راح ادخل الخيط في الجهة الثانية بنفس الشكل يعني، وراح يعني راح اعقد وقم هذيك اقص الخيط، وتحصلت على الشكل هذا.